نعاود لكم ريزومي ومراجعه نهائيه باش تفهموا بيان. دونك هذه ستاندار تجي كاع مع لي كيسيون، تدخلوها في كاع لي كيسيون باش تدوا لا نوت تدوا لي بوين عليها. دونك يقول لكم لا فيزيو كومونيكاتيف باسكو كابابل يقول لك لا فيزيو كومونيكاتيف، كابابل يقول لك ماشي لا فيزيو كومونيكاتيف. مين لازم تدخل هذه الكلمات باش تجيب لي بوين وباش تدي لا نوت في سوجي ان باك كي تحل موضوع ان باك. Alors l'auteur veut faire revivre des événements historiques, des faits historiques au lecteur. Il veut informer toutes les tranches d'âge sur la guerre de libération nationale. هذه العفسه الاولى. دوزيام عفسه وشنو هي؟ ليكيب كيما قلت لكم هنايا vous avez كي يقول لكم في لا كيسيون دو سانتيز من 2 à 3 لين، يعني تقولوا هذه ستاندارد، ستاندارد ستاندارد تحطوها وعلى بالي اللي تدوا عليها لا نوت. alors كي يقول لكم باغ اكزومبل واش تقولوا personnellement je partage l'idée du texte du fait que le colonialisme a massacré le peuple algérien, que le colonialisme a visé la femme algérienne, que le colonialisme a bombardé les Algériens. Donc هادو قاعدين كيتليق لا كيسيون دو سانتيز ستاندارد تحطوها ولا بالي بلي تدوا عليها لا نوت. داكور سي vous partagez pas يعني اذا ما راكوش تبارطاجيو ليدي تاع الكاتب قولوا personnellement je ne partage pas l'idée du texte. Après vous avez ici des fois يعطولكم des dates ou يقولكم des événements. يعطولكم des dates وتجيبوا les événements le texte. Il y a le contraire يعني العكس يعطولكم des événements ويقولكم جيبوا les dates le texte. D'accord, c'est le contraire. يعطولكم des dates ou les événements يقول لك بلاصيوهم في الطابلو. D'accord, ou il est préférable باش تخدموا sur un tableau dans un tableau تكون خدمه شابه خفيفه منظمه وعفسه كي شغل فريمون تاع ايلاف على بال واش راهو يدير ما راهوش فريمون اوت. ودي فوا يعطوا لكم في بلاصه لا كيسيون دو سانس يقول لك كومبليت لو باراغراف يعني املا الفقره. انت باش تملا الفقره يعطوا لك كلمات ويقول لك املا الفقره. اذا انت ما قدرتش تملا الفقره وما عرفتش الكلمات وحصلت وتبلوكيت باش تملا الفقره باش تملا هذاك لو باراغراف تاعك روح بلاي ليست في chaîne YouTube Profuda, astuce numéro 3. Astuce numéro 3 نتفهموا بيان ونغارونتي لكم لا نوت كومبليت باذن الله تاع باش تعمروا ان باراغراف pour compléter un paragraphe. L'astuce numéro 3 في لا سيري دي زاستوس روحوا للبلاي ليست تلقاوها. داكور باش تدوا لا نوت باسكو ما تطراطاش هذا وهذا ما يتراطاوش، لازم تدوا هذوك لي دو بوين باسكو ما فيهم والو. داكور ضربوهم في الكويفيسيون 6 ولا 5 يسمى لكم الظروف 10 نقاطي. راكم معايا؟ ابخي عندكم هنايا لو كونت روندو، عندكم سواء لو كونت روندو اوبجيكتيف موضوعي جماعه علوم لو كونت روندو كريتيك لجماعه لغات نقدي فوزالي كريتيكي. دونك كيفاش ديروا لي زيتاب هذيك باينه وريت لكم في لا فيديو لاسيس نيميرو 6. روحوا لاسيس نيميرو 6 تلقاوها في اليوتيوب بروف هدى في بلاي ليست. مي كاينه لازم تعرفوها سي كيفاش يحاسبوكم في لا فورم et في لو كونتوني دو لا برودكسيون. لا فورم دو كونت روندو et لو كونتوني دو لا كونت روندو يعني الشكل والمحتوى تاع الخدمه تاعك تاع لا ريداكسيون تاعك تاع لا برودكسيون تاعك كسوا في لو كونت روندو ولا نص اختياري. دونك لا فورم يعني الشكل عندها بارام واش معناتها عندك مقدمه عرض خاتمه تحترم دير لي دو كارو تحت دير لي ماجيسكول لا بونكتواسيون هادو قاعدين كيدخلوا في البارام تاع لا فورم عليها ان بارام سبيسيال. لو كونتوني المحتوى يعني عندها علاقه مع النص اللي مدهولك في الباك. وربي يوفقكم خاوتي. السلام عليكم.